صار لك شقد تفتر؟ شوكت توصل؟ لك امير، كل سوالفك عندي جر عدل. ابو حسين الورد، تعبتك وياي، قفص الصدري انت. بابا اقول له ابو حسين باع الميانه، اي مدافع يقني انت الغازاني، مو انطيتني رمية وانا كنت غلط، لك لو ما راح امدك بعد شوية. يعني كل هذا الكتل ما صارت بيناتنا ميانه، يا اخي احترم الزاد والكتل على الاقل. ما عاجبك مو؟ لا جاي اتعلم الحركة. عافية، بعدك تكبسل يا ولد؟ والله بطلت، والله انا هاي السوالف بعد عفتها علوكي. علوكي يقول لي، دا احس الميانه بيناتنا قليله، قوم اضربني راجدي، قوي ميانتك وياي. لك عفت الكبسله لو لا؟ والله العظيم تبت، والله العظيم عفتها، ما لها علاقة بيها بعد. وهسه ايش تسوي؟ ابيع بس. لك طايح الحظ، هاي السالفة خب انقص. شوف استاذ، خلي حبيتها استاذ، مو بيها احترام؟ طبعا. خدمتك انا، خدام انا الك. بس كثر من عدن حتى يقل الكتل. اي شوف استاذ، انا كنت اكبسل وابلع، بديت اتعالج والعافية بالتدارج، مو صحيح؟ صح. وبالمستقبل راح تبطل تبيع. لا ما اقدر، لو هسه تعلقني هنا ما اقدر. لك انت لو عارفين اثنيناتن كان صرت قدوة هسه. شوف حضرتك انجنيت فيها حضرتك؟ كلش عجبتني. هيك يعني هيك كثر من عدن، كثر. تدلل. انا قدوة، انا قدوة. لكن من قدوته؟ انا قدوة البعض من الناس. من هم هذول؟ اللي يشترون من عندي حبوب، موعد ثابت، سعر ثابت، تشرب، يغمى عليك، تتخربط، اجي اخلي لك كمادات تصير كل زين. لك بابا بس انت هيك قاعد تضيع مستقبل الشباب. الله يخليك، بس افتهمنا ضيع مستقبل الشباب شنو؟ هو صعد عقلية عمره سنتين ضيع مستقبله، مو وجه عنده قمصله جلد. زين انت ضميرك ما يأذيك؟ انا ضميري كل شيء يأذيني. أنا تعبنا ضميري. أنا أخير وجبة جبت 200 شريط. 200 شريط؟ 200 شريط. بعدين صفنت ويا روحي، باوعت، شفت ذولا الشباب الحلوين اللي يركضون، كلش انقهرت عليهم، قلت ذولا ما يستاهلون 400. طيحان حظك رادي بتشني تدري لو لا؟ أنت شايف الشلة الأصلية من يبلعون؟ لا ينقلبون قرطاسية، واحد مثلث، واحد مسطرة، بس أريد أعرف أنت ليش جايبني هنا؟ والله نريد نسوي فيلم وثائقي عن تاريخ الكبسلة بالعراق ومحتاجين شهادتك. أنا ما عندي مشكلة، بس عندي شيء بكل تواضع أقوله، الحبال الصوتية مالتي ما تطلعها، يعني العنق خاصة. أها، العنق، الحبال الصوتية. زين أقول لك وجهك يطلع وصوتك ما يطلع مو؟ أنا ما عندي مشكلة، والله العظيم ما عندي مشكلة، بس افتهمني، أنا كنت أتعامل وياهم بالتليفونات وكلها همس، ما يفتهمون صوتي. والتسليم وين كان يصير؟ بالعنق؟ لك بابا أريد أفتهم أنت شلون لزموك؟ مو كل شيء نحكي أستاذ. okay صح، يعني هذا عندي كل شيء نحكي وتفاصيل وبخدمتك. عافية. بس رجع المسدس سولف لك. شلون لزموك؟ أنا أقول لك شلون لزموني. أنا كنت بايع يعني هواي فلوس حصلت بوقتها. الوجبة كلها بعتها. اي بقى عندي شريط واحد قفل ما ينباع. وين ضميته؟ ضميته بالبيت، انا دائما اخلي يمي شريط حتى اخاف. بالليل برق تبلع. طرق طرق. okay، شفتوا انا الساعة 3 بالليل، الساعة 3 بالليل طبوا علي. الشرطة. فقلت شو اسوي؟ لا لازم اخلص من هذا الموضوع، سويت قمشت الشريط بلعته كله. بلعت الشريط كله؟ كله ايش وش صار؟ هسه انا يمك. لا احكي لي تفاصيل اللي صار. يعني ما اقدر اسولف لك الصار. okay احنا متفقين. اسولف لك وافهمك وتضم المسدس. اي شوف هم اجوي طبوا علي، انا شفتهم موسيقى. مستحيل. والله هم اجوي عرس. طق الويل يا ونرقص، وهم يرقصون وياي اثنيناتنا، رقص. هاي الشرطة يرقصون انت ترقص. ملحمة، الناس التمت علينا ترقص ويانا، اقول لك ثورة وطنية. طق طق طق. وبعدين؟ طلع الموضوع ابد مو هيك من صحيت، طلعت اني ارقص وهم يكتلون بي. طلع الموضوع ابدا ما بي، بس اني متخيل. لك بابا انت تعرف ايش تسوي من العراق لو لا؟ وهو شنو من العراق؟ هو برموده. يعني شنو برموده؟ يعني لا هو شورت ولا هو بنطلون، كل شيء مفتهمين من عنده. من الضيوف؟ وقزر قرط. لا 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 لا. لك ايش بيك؟ علاوي الرايح اللي الراجع. قنبلة براس الشارع. امير الهلالي. كاتيوشي. شنو؟ اي؟ علاوي صعبة تموت. منية؟ ما بيها ترك علاوي قنبلة. بوم. لك منية. هسه تجي هسه تفوت. براء. تعرفها؟ ضيفه عندنا غير اعلامية ومقدمة. علاوي عينه غوشت. ها؟ عينه غوشت. زين انت ليش ما تطلع؟ علاوي استبراد فظيع. اطلع من هنا وارتاح. بس ساعدني ما اقدر. بابا زين ابقى. ما اقدر. انت بس سلم عليها راح يفك الموضوع. يعني. هاي كلنا صارت بينا الحالة. اهدى. اهدى. اي اهدى. تفضلي استفراد تفضلي. مساء الخير. مساء النور. شلونكم؟ اهلا وسهلا. شلونك علي؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. ان شاء الله تمام. امير. اهلا وسهلا. شلونك؟ أمير، شلونك؟ طبعا انت عندك مقطع على اليوتيوب انا كلش احبه، هو المقطع موصل 1.25 مليون. شنو؟ إيه. ما يصير اكمل الموضوع وحدها؟ okay، موصل المقطع 1.25 مليون، الربع الناس شافته والمليون انا والله العظيم وداعت علاوي. شكرا. شلون القميص، حلو؟ يموت، كلش حلو. حلو حلو هواية حلو، شقد حلو. رقمي 077. امير، مونيكا عيني، اهدأ، بدون ارقام، بدون السوالف. دبرميلي شيء، ما تقول لي شيء. اطلع. علاوي، جرارة القلبي انت. اطلع. بس شيرين من نشوف شاب بس تشتم ريحته تفتر له، شبيك انت ما تقولي لي؟ خو ما احد ضوجك لما نجيتي بالسيت هذا؟ لا لا، ابد. مرتاحة يعني؟ لا، لا، طبيت؟ عادي. لحظة لحظة لحظه، علاوي، ليش هو منو يتجرأ يضوجها؟ منو يتجرأ يحكي وياها كلمة زايده؟ علاوي، طبعا اي واحد يتجرأ يحكي كلمة بس دق عليه، رقمي 0770. اطلع برا بابا، اطلع برا، اطلع برا. جرارة القلبي انت. اسمع كلام. اهدأ، تفضل. ناكل شيء هيك يعني بسيطة لو لا لازم لا لا، نصور؟ لا، خلينا نبلش. علاوي، هو ايش تاكل؟ ما تقول لي ايش تاكل، هو شاكو بالثلاجه؟ بس تشريب، والله العظيم بس تشريب. طبعا التشريب مادة حمراء تعتمد على توسيخ اليدين فقط بالقطع، okay؟ وتعرفين شنو؟ ينزل منها ومن هنا عادي، طبعا هذا يعني ما تعتمد عليها الثقافه. هذا التعريف العلمي مو مالته؟ اي، واقول لك شيء اخر، ما ينوكل بالخاشوقه، يصير حاله حال الجيلي والله العظيم. تفضل تفضل. جرارة قلبي. حبيبي، تفضل. زين، شنو رايك اجيب لك بسكوت، افتفته افتفته واجيب لك اياه، بسكوت ونوعية نادره، يعني اذا ضغطين عليه ما ينكسر، expire مالته كلش يطول، 15 ايش قاعد والله 077. لك بابا، اطلع برا، لك اطلع برا. جرارة قلبي، ما اقدر. اطلع برا. نبلش لو؟ احنا عادي راح يعني شوية نسال اسئلة محرجه. اكيد، تاخذ راحتك، احرجني. رجع. جرارة قلبي، ليش هذا الميز فارغ؟ اجيب لكم قهوة بالبندق. بيش؟ بالبندقة. تعرف كل زين انا ما احترمك من تحكي فصحى لو لا، يعني مو معلومه، مو قاليها قبل؟ زين، فرنسية. شنو هي الفرنسية؟ قهوة، قهوة. شلون تتكون هاي القهوة الفرنسية؟ زين. اطلع برا. زين، عادي عف راسي يمكم واجي فد شوي عليه؟ خاف ينكسر، تفضل تفضل. جرارة قلبي، شو وياك؟ انا شو مفكر براء؟ مفكر انه احنا نسوي لقاء مو كلام. اهو اكرم، ليش تشغل شغل؟ الله يخليك اكرم، ايش قايل لك اني؟ هسه الولد عبالهم احنا جاي نتحارش بيهم، اما تقول يصير الموضوع سجل رقمي 077. اطلع برا لك، اطلع. جرارة قلبي، ما اقدر ما اقدر احكي وياك. هسه هاي البيريه، شنو هاي البيريه؟ يا الله، يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب. الو. الو. منو؟ عرفتني؟ لا والله، ولا زغران بيك. شنو، ماسح رقمي؟ حبيبي، انت منو؟ هاي ايش بيك يا معود؟ منو انت؟ فضني يا معود. يعني ما تذكرت صوتي؟ يعني اذا عرفت صوتك مثلا شو اسوي؟ ابرم لك صابر رباعي اني؟ قل لي انت منو؟ قبل 6 اشهر جبت لكم بيتزا، عنوان بيتكم زي ما كان ولا انا نسيت العنوان؟ لا عيني على الحجار، نفس العنوان، بس فضها، ميت من الجوع، يلا. اقول لك لا تصيح، انا عامل مطعم دليفري، يدزوني اذهب على الماطور، وهسه انا داسوق، والسياقه فن وذوق واخلاص، اكملهن واجيك. إيه، تاخر تاخر بعد تاخر، راح يجي اخوي من الدوام واقول له تفضل وياي، يقول لي لا لا شكرا شبعان، ومن نصب الاكل يقول لي لا راح اجاملك، وياكل البيتزا وياكل حتى الكرتون، وجمال امي تقول له بالعافيه. انا هسه راح انطلق لك بالضبط من ساحة عقبه بن باكر. هسه هاي الساحة بيا رزنامه القاها. اقول لك اسمعني، ما دام انت هناك، اكو اسواق قريبه يمك؟ اكو بس سوبر ماركة وحده. بنطرون هو سوبر ماركت؟ حبيبي، جيب لي بطل شامبو وياك من تجي، والله العظيم اهلي كتلوني، يعني بطل الشامبو خلص، الترسوه مي، ليش؟ دا يخضر هو؟ والله العظيم المي ما يوقف، الله اكبر عليكم. لا حبيبي، افتهمتني غلط، انا عامل مطعم دليفري، يدزوني اذهب على الماطور اجيب اكل، ما اجيب شامبو، انا اسف. هسه بدي فضني، مو البيتزا صارت عجين، فضني. ليش انت عبالك جبت لك بيتزا؟ لا جبت لي. بابا، انا ما احب البيتزا. انا شو علي بيك؟ جبت لك صاج لولي بابا، اول مال قبل. اي مو راح اتغدى باب مال كنتوراني. يا اخي، انا ما اعتب عليك، ما اعتب عليك، انا اعتب على اللي يسمى اسماء الاكلات صاج. محروق اصبعه يا اخي، تاكل لو تعذب واحد. الله اكبر عليك. يا اخي ايش بيك ضايج؟ جبت لك مقبلات والله العظيم يموتن، حمى بطحينه وبابا غندور. بعد جيب لي فناجس وطيور الحوب. انت بس لو تشوف منظرهن الطبيعي. اي خالد جبر اي. راسا تطق وياهن صوره وتنزلهن على الفيسبوك والله. اي مو هنا صاحبات تطق وياهم صوره، يا اخي انت والله كتلتوني، تطق صوره للاكل وتنزلها بالفيسبوك وتقول تفضلوا، يعني شلون اتفضل؟ اغمس باللابتوب لو اسوي لفه من الموبايل، ده القرض الخاطر الله. حبيبي انت شنو تصيح علي؟ انا اشتغل عندك خو ما اشتغل عندك، اني قاطع لك خطوة الالف ميل تبدي بخطوة وانت ما تقدر هذا الشيء. اقول لك ما عاجبك جيب اكلك وتعال كل يمنا بالمطعم. اي مو خطار جايكم انا اجي المطعمكم وانذل بعد، اجي اقعد بالمطعم وانشتل اقول له بس اعطيني الانترنت، يقول لي ها نص ساعة بس، مأجر بايسكل اني، اقول له زين اعطيني ال password، يقول لي صاص. يا اخي تحشيشتك مال المطاعم بطلها الخاطر الله. حبيبي راح اذب التليفون والبس شف الاخ وارجع للمطعم، وطلبينا ما توصلك اليوم. خوش انا ما حد يصيح علي. ما اريد اكل، ما اريد اكل، اذهب اذهب على الماطور. ولي يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب على الماطور. لا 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 لا، تقبلوه غصبا عنكم. لك بابا شنو ما يصير؟ لك بابا انا ضابط دولة لو مصادق خوله. الظاهر انت ما تعرفني زين. انا كامل مفيد، اذبح من الوريد للوريد، اكبر تاجره قاعدة على الحديد، مناوش الدائرة من المنتسب للعميد. لك اعزلها للمدرسة ولي. قضيتك مكيسه. الله يخليك استاذ، قالوا لي انت احسن ضابط وما دام قضيتي يمك انا بامان. يابا القضية مو يمي يمك، اصلا انت اوراقك جت يم افقر ضابط بالمديريه. تدري لو مستلميك علي دولار واحمد شفر لو سعد شكني كان سووا بيك؟ كان دفعوك فلوس فوق المسروقات مالتك. بس انا كامل مفيد ما فد يوم رجعت بريد. يعني استاذ هسه شلون اناوشك شيء؟ لا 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 لا، شوف هسه انت افتهمتني غلط. القاعدة شو تقول؟ شو تقول استاذ؟ ممنوع التوريق اثناء التحقيق. بس ما طول تفاهمنا ابرز. شو ابرز استاذ؟ ابرز. ايش ابرز؟ ابرز اوراقك التحقيقيه. 50 100 150 200 250 300 و50 و50 400 450. القضية صعبة. 500. أقول لك بلا راوني هاي الأوراق، جيب خلي هاي الأوراق يمي. والله نعلك والديهم، سحل كتل نتل كل أنواع التعذيب. أنا كامل مفيد حتى شواربي تلعب حديد. أستاذ أنا خايف لا المسروقات إنه بتروح. شو وقت تريد المسروقات؟ باكر؟ اليوم؟ البارحة أجيب لك إياهن. أنا كامل مفيد اللي ينباق منك مستعمل أرجعه جديد. زين أستاذ أنت أخذت كل أوراق التحقيقية وأنا ترى مبيوق ومتضرر. أنت بعدك ما افتهمت اللعبة؟ أنا كامل مفيد أقعد المراجع على الحديد. والنعم.